يمكنكم استخدام الأجهزة الإلكترونية مثل اللوحات والهواتف النقالة خلال الرحلة فقط في وضع الطيران. يرجى اختيار وضع الطيران الآن. امسكوا أجهزتكم جيدا أو ضعوها في جيب. إذا كان هناك تلف بالجهاز أو البطارية أو كان الجهاز ساخنا أو يخرج دخانا أو وقع بداخل هيكل المقعد أو فقد، برجاء إبلاغ طاقم الطائرة على الفور. يجب إضفاء الأجهزة الأكبر حجما مثل الحواسيب النقالة ووضعها في حقيبتكم أثناء السير على المدرج والإقلاع والهبوط. نشكركم على حسن استماعكم ونتمنى لكم رحلة ممتعة.